تخيل كده لما الشيف براك يفتح مطعم، الاكل هيبقى حلو ولا وحش؟ تخيلوا بقى كده، دفعنا كام تفتكروا؟ هنوصل ل 10 كي؟ ذكرى أليمة بسبب جو. يا جماعه اخيرا بقى الشيف براك فتح في مصر، واحنا جايين يا جماعه نجربه وننقل لكم التجربه بتاعتنا عن الاكل التركي. تفتكروا بقى لما الشيف براك يفتح مطعم في مصر الاكل بقى هيبقى طعمه عامل ازاي؟ انا حاسس اني هتبسط لاني بشوف حاجات في الاعلانات عنده. بصوا نشوف فيديوهات. المره دي بقى اول مره هنجرب. معاكم بقى جو ناصر وهاني فوق. واول بقى ما هتشوفوا المكان هتلاقي صوره مصغره كده بقى الحمد لله للشيف على السلامة براك يا براك. قدام المكان. مبدئيا كده المطعم بتاعه كديزاين فهو حلو قوي، هتلاقي كمان مجسم الشيف براك ده قدامك، واسمه بقى طبعا براك على اسمه. تفتكروا بقى الاكل جوه هيبقى عامل ازاي؟ وهقول لكم بقى كمان على اللي حصل معانا هناك. بصوا هتعرفوا كل حاجه، وتخيلوا بقى كده اسعاره بجد هتبقى عامله ازاي. احنا طلبنا بقى اكتر من 8 اطباق رئيسيه، وبرزنتيشن الاكل خطير، كل حاجه فيهم ليها اسم مختلف غير الاسم اللي احنا متعودين عليه كمصريين. يعني حاجه بسيطه مثلا عندهم الكفته اسمها كباب، وغيرها بقى من اللي قلبك يعتبر. طلبنا اهم حاجات فيلا بينا. بقى كده نبدا اول حاجه في الاكل التركي وهو البيتي كباب. بص يلا بقى شد يا جو، شد يلا. يا جو، طب شد السيخ. نشرح شد السيخ. بص بقى ده بيبقى عباره عن عيش تركي فوقيه زبادي، فوقيه بقى اللي هي الكفته اللي بيقولوا عليها كباب، هي وعليها بيستاشيو من فوق. وعليها انت مش هتسد بسم الله. تعالى اوريك حاجه عالميه. ايه ده؟ الكفته من جوه اصلا معموله بصوص، انزل في الزبادي واطلع تاني. كفته عالميه 10 من 10 ونجمه، وانا هسافر تركيا. وتعالوا نشوف الطبق الجميل ده. ريش يا جو عليها ورق عنب، هي ملفوفه من بره بورق عنب. بص منظر حلو. في رز من جوه. بص إيه ده؟ هي وقعت اصلا هي لازم بتدوب. الصلصه والورق عنب صلصه من ايه جواها ده؟ أصلاً. الريش لوحدها حوار. هو رز رز بخلطه تركي. ده انت نصاب. ايه ده؟ لونه جميله. خش عليه بقى. يلا بينا على اللي بعده. بقى جو ده كده بعد اذنك. ده بقى لحم شيش كباب. لحم شيش الكباب ده كباب. اللي هو عندهم الكفته. بص شكل الكباب. ده برغل مش رز. ده برغل بالاسلندر صوص. ده فريك مش برغل. انت بقى في اكل تركي فهتلاقي الاسماك كلها متغيره. كباب وهمي. اللي فاتوا كانوا كوم، ده كوم تاني. كفته على بعض. حبيبي هات لي دي العكاوي دي. لا دي اسمها دانا كوريه. ده انا كوراء. دانا كوريه. ايه الريحه دي؟ الريحه دي تعالى طلعت. بص طلعت اللحمه كلها والعظمه هنا. بص العظمه بقت هنا واللحمه بقت هنا. نعمل كده ونسمي الله. بص الحته دي عامله ازاي. ايه ده؟ دي مش عايزه الشوكه. هات لي الرغيف ده كده واسمع مني. صوص الجمال دول يا بعيد عن التركي. والله العظيم اختراع. اول مره ادوق الصلصه دي في العكاوي. صلصه رهيبه. رهيبه خطيره قوي. مش عايز اقفل الفيديو وسيبني هنا. السخونيه ده اسمه متبل عندك. عندنا بقى بابا غنوج متبل مع رمان. مين قال لك ان ده؟ انت متاكد ان انت بالنسبه لكم ده البابا غنوج؟ هو عشان من غير طحينه لكن ده بطحينه. يعني ده بتنجان بردك؟ ده بيبقى نص حمص ونص طحينه الاثنين مع بعض. لازم قوي في بوك يعني هي سبايسي. ايه ده؟ لا السبايسي خده انت سبايسي. طب خلي دوت احنا نحلي بيهم في الاخر. هات لي الطبق ده. بسم الله. ندخل بقى على الضاني شاشلك. ده بيبقى عباره عن لحمه ضاني واخد بقى صوص شاشلك. ايه ده؟ في صويا صوص صح؟ لحمه خالص. الشاشلك ده بيبقى واخد اصلا صويا صوص. ده رز بشعريه؟ ده مش شعريه دي. ده مش شعريه. انا شفته برز بشعريه. ده رز بلسان العصفور. اهلا بتركيا في مصر يا جماعه. دي مش شاورما مطعم شاورما عاملها. شاورما عاملها. تعالى لي بقى للي انا بحبه. إيه؟ كتف ضاني. كوزو اماز. هو اسمه كتف ضاني. بص ايه ده؟ ايه ده؟ تعمل كده. بص اديني خليك انت ايه قيم. ايه ده؟ بص هنا بقى كميه مكسرات تحترم. بص نهار ابيض. الطبق ده يعدي ال 30 جنيه. الاكل بتاع 35 36. انا عايز سنه زبده من فوق. خش على اللي بعد. افتح بقى وسمي الله. دي المفروض ان دي كفته وتحتيها صوص زبادي وفي عيش من تحت فريش. بيقولوا ان العيش فريش. هو ده عيش ورشه فستق. ده اختراع تركيا. بسم الله. كفته ضاني بتاعتنا بس فيها سنس رز. دي كفته بس بتقال عليها بقى كباب. ودي بقى بتبقى كفته معموله بقى بالطريقه التركي. عندنا احنا في مصر كفته بتبقى واخده بقى بيستاشيو والصوص بقى بتاعه وبصل وبس كده بقى يا جماعه. دي كانت تجربه الاكل التركي. احنا بقى رحنا مطعم شيف براك كان مقفول. بس كان مقفول. والنهارده 2 نوفمبر يوم السبت. هم كانوا كاتبين ان يفتحوا في اول نوفمبر. كان المفروض لقيناه الاوبننج قافل. اول نوفمبر بس رحنا على الفاضي. ولما رحنا بقى كان المطعم لسه في التجهيزات، مع انهم منزلين الاوبننج هيبقى في نوفمبر وقريب قوي بقى هيبقى الاوبننج. واحنا حبينا بقى نجرب الاكل التركي عشان نشوف الفرق بين الاكل
التركي اللي موجود في مصر واكل بقى براك. وده كده بقى يا جماعه الحساب اللي احنا دفعناه. عايزك بس تقرب هنا عشان دي هتبقى ذكرى أليمة بسبب جو، عشان انا مش هخرج معاك تاني. كده انتهت. كان معكم هاني فود وجو ناصر. اقفل. سلام.